يا ابني انت رحت فين؟ قلب عليك الدنيا. انت مين؟ انت تعرفني؟ اعرفك. ابوس ايدك لو تعرف انا منين ولا اهلي فين، رجعني لهم بسرعه. اهلك؟ طب اهدى كده وقول لي مالك. مالي؟ انا اخر حاجه فاكرها ان انا كنت بجري. بجري من مين معرفش، بجري عشان ايه معرفش، انا مش فاكر اسمه اصلا. مش فاكر اسمك؟ طب انت قول لي انا اقدر اساعدك ازاي؟ انت لو عايز تساعدني بجد رجعني لاخواتي. اخواتك؟ طب تعالى اطمن عليك الاول وانا هرجعك لاخواتك. هو احنا رايحين فين كده بالظبط؟ ايه عشان اطمنك؟ لا مؤاخذة يا اخويا، ما تعرفش هنا مكان دكتور؟ محتاجين دكتور ليه؟ حد فيكم عنده مشكلة اقدر اساعده؟ انا مشكلتي ان انا يعني حاسس ان في هنا يعني صداع. طمنا عليها دكتور والنبي. تمام ماشي. طب انت منين ولا اخر حاجة فاكرها ايه؟ مين اللي طمنك؟ انت مين اصلا؟ انت مين اصلا؟ انا مين؟ طب ممكن كده اخده مثلا اتكلم مع شوية؟ اتفضل يا دكتور. قول لي بقى انت اسمك ايه ولا ايه حكايتك؟ بقول لك انت فكك من جو اسمك والكلام ده، لا مؤاخذة انا شايف العشم قتلك. انت صدقت الحدوته اللي انا عاملها ده يا حبيبي؟ امال ايه؟ كل اللي انا عامله ده لما اخذه حاجه كده زي اجيب اخويا على حجر. يا ابن اللذين يا صايع. صايع انت لسه هتندهش؟ المهم انا عاوزك معايا في المصلحه دي. وايه بقى المقابل؟ قبل حوار المقابل ده بقى انا عاوزك تروح تفهمه ان انا بنسى كل حاجه، يعني لما اخذه لو انت سبتني دلوقتي ولا هفتكرك ولا هفتكره. بس كده يا عم كل ده امر سهل. المهم انت قلت لي انت كليه ايه؟ انا في كليه طب يا اخويا. وربنا انت دخلتها بالاونطه. يا ده انت كان اخرك خدمه اجتماعيه. المهم مش عاوز تعرف المصلحة ايه؟ كام؟ ليك 50,000 جنيه بس مقابل انك تنسى ضميرك ده خالص. انا ساب ضميري في التعامل السحري. يلا عليه. بقولك يا استاذ، هو الراجل اللي كان معاك ده مين ولا ايه حكايته؟ راجل مين؟ الراجل ده اخويا. اخوك؟ طب ما قلتليش ليه كده في الاول قدامه؟ لا ما هو المفروض ما يعرفش يعرف ان انا اخوه. ليه بقى؟ الراجل ده انت كنت ممكن ترجع له الذاكره جدا لو عارف انك اخوه. الراجل ده يبقى اوسخ واحد ممكن تشوفه في حياتك. انت ما بتعرفش كان بيجري من مين ولا كان وراه ايه. الراجل ده كمان انا واختي وامي في الشارع. وقال لي ايه؟ مراته طلعت. يا نهار ابيض، يعني انت اخويا؟ الحمد لله يا رب. كان نفسي ابقى عندي اخ كويس زيك كده. اخوك؟ اه. بقول لك ايه يا عبدو، شويتين انت عملتهم انا عارفهم كويس، وعارف انت ان انت جربت تنسى ولا بتعمل اي حاجه. كل ده اخويا عشان الكنز بتاع الكنز اهو. طب ايه بقى اللي خليك تديني مفتاح الكنز بالسهوله ده يا ابراهيم؟ والله يطمر يا صاحبي. ايه فوق؟ صورت الفيديو كويس؟ صورت الفيديو كويس؟ يلا بينا على الاسم نعمل محضر.